عرفتوا انا دابا في الطاليان غادي نمشي عند خالتي، هي ما فخبراش بلي انا جاي، ولادها ما فخبراش، غيحماقوا باش غيلقاوني جيت، خصوصا انا عزيز عليهم، غنحمقهم غنحمقهم. العائلة هي كلشي والغربة صعيبه، داكشي علاش ملي وصلت للطاليان ضروري كان خاصني نشوف. تلفت شوية حيت ما طلبتش ال localisation ومشيت غير بداكشي اللي عقلت عليه دابا عام ونص باش كنت عندهم. لقيتها لقيتها، ميسي ميسي. شديت الطريق ومشيت عندهم بلا خبر حتى واحد فيهم. وا ماما عندك تكوني قلتي لخالتي تا راه به جاي. وصلت دابا حداهم، وصلت حتى لباب الدار وبقيت نصوني. العائلة ما كتعوضش، العائلة هما حنا، العائلة هما الوحيدين اللي ما كتجمعناش معاهم غير المواقف، كيجمعنا معاهم الدم، الكنية والاصل. انتوما واخا في الطاليان الحداقه ديال المغرب. شوف خالتي، شوف شوف، سلام سلام، راه خالتي راه خالتي راه خالت امي.